اسمع، هذا واحد جا الواحد من عرش بني هلال وقال له ودي توما، قال له ودي توما بني هلال ما عندكم لا حضارة لا تاريخ، وين ماكم؟ ايوه طاح في واحد شغل شاعر من طراز الرفيع، قال له كيف احنا ما عندنا؟ قال له ودي لا عندكم تاريخ، قال له قولوا لي شعر ونشوفك. هيا قال له نقعد يومين قال له اعطيني وقتي، شقول له ونجيب هذاك شعر. اقعد يومين وجاه، جا للسيد واسمع واش قال له، جابها له شعره. هيا قال له سي ربي خالقي حل العقدة وبسمك يا كريم يتحل التعقاد، والصلاة على النبي بها نبدأ، محمد شافعنا يوم الميعاد. تاريخي معروف يا سي بن عدة، صدلو قال له تاريخي معروف يا سي بن عدة، ودير حسابك لا تقول الشاعر زاد، نشكرك ونقدرك ناس العمدة، والهلالية جابت رجال الجهاد، هذوك بني هلال أرشي لا جحده، ونفخر بهم دايما في البلاد، فرسان البارود زينين الهدة، ومن بكري راها شوي أنا تتعاد، شوي أنا تتعاد ابني قلبي، كسابين الخيل من عود وعودة، ومن بكري هذيك هي عادة الأجداد، والفارس تلقاه قايم في الأدة، وحتى العود مسمر عند الحداد، أدهم لون الليل مربوط بحدة، ويكدد في اللاجمة ما جاه شرقات، وإذا شاف الخيل عنهم يتعدى، ينطط كي الغزال يشبه للأراد، زاهي به ودايرو يوم الشدة، وانت أنهارات في يوم الميعاد، ولا لشهب تلقاه قايم في العدة، وإذا شاف الخيل ينهم من الأبعاد، تبقى قاع الخيل منه مرعودة، وذي تربية جدادنا نشتو العياد، وبيتي كاس بين المجرودة، وفحولتها صايلة ديما تتهاد، نرفد عنها كي نولي في الشدة، ونزهى بها كي تولي في الميلاد، والقرح متعاندين على رفدة، وذوك جمال قبيل بهم درت الزاد، تلقاها متعانقة دارت سدة، وإذا فزت ما يكودوها لبعاد، بر الصحراء كانت شوار وتقدى، رحالة تاريخنا في كل بلاد، وياك حنا يا نقار من جاي يتعدى، وفينا قاع أوصاف عنتر بن شداد، وياك حنا يا نصيد وزيد الهدى، ينط مع العلاب في صحراء رداد، وياك حنا يا معمرين المهمودة، وياك حنا تاريخنا في كل بلاد، وذوك ولاد ذياب ذرك ولا جحدة، سقسي عنا قاع الأعراش ولا مجاد، وفي قصر الحيلان حطينا العدة، والأغواط المعلوم ثاني لينا عاد، والحويطة شحال زينة مقدودة، وهذا قصر ذياب شيء من الأبعاد، ولقي من اسماه محمود وحده، الحاسي حفروه مسعود وبغداد، وداقين الاوتاد في هذه القعدة، البيت الكحلة مبيحة فيها الأجواد، وهذا الشاعر راه سامر فيه قدا، مقواني لا قلت عن سيرة الأجداد، محمد جادور ما هو يتعدى، قال على التاريخ يبقى للأحفاد، ونختمها بصلاة الزين الهدى، محمد شافعنا يوم الميعاد. اللهم صل وسلم.